يعني شو يقولوا له هذا الطالب شو يسوي بها عليك؟ اقرا يا معود حتى خلينا نمثل. انتم ذيك مرة خليت محمد فارس يقوم يحكي يقول انا ذول الطلاب يخبلون برا كلهم متفحين يطبون للفلسفة شو كلهم بهم ابو صفير، شنو القضية ما ادري. صدق والله مصطفى؟ ليش؟ يلا انت بعد صرت بالرابطه راح تحكي براحتك يعني. اي زين؟ يعني الاستهتار راح يصعد full. ها؟ ليش؟ اي لانه راح تحكي بعد شيء.